بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزق رزقك يا رزاق. اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتح فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعة رفعتك يا رفيع. سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من يشاء بقدرته ويعلم ما يريد بعزته. سبحان الله وبحمده سبحان ذي العرش العظيم والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزق رزقك يا رزاق. اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتح فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعة رفعتك يا رفيع. سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من يشاء بقدرته ويعلم ما يريد بعزته. سبحان الله وبحمده سبحان ذي العرش العظيم والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي
وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزق رزقك يا رزاق. اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتح فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعة رفعتك يا رفيع. سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من يشاء بقدرته ويعلم ما يريد بعزته. سبحان الله وبحمده سبحان ذي العرش العظيم والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزق رزقك يا رزاق. اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتح فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعة رفعتك يا رفيع. سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من يشاء بقدرته ويعلم ما يريد بعزته. سبحان الله وبحمده سبحان ذي العرش العظيم والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات
ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي، فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.